السلام عليكم، معكم محمد كندس مع أخبار الصباح من UFX ماركتس. سجل الدولار الأمريكي تردد آخر بالأمس في ظل التقلبات الحاصلة في الأسواق ما بين ارتفاع وانخفاض، وقد سجلت أسواق الأسهم انخفاضات حادة في الأسواق. ترقب مستمر على إثر الجلسة التي ستعقد اليوم في أوروبا، والتي على إثرها من الممكن أن تصدر قرارات حاسمة جدا. بالأمس صدر في كندا قرار الفائدة وفق التوقعات التي أشارت إلى إبقائها على ما هي، أي نسبة 1%. في الولايات المتحدة صدر معطى ثقة المستهلك أسوأ من المتوقعات بكثير، أي 39.8 مقابل 46.1. مساء اليوم سيصدر قرار الفائدة في نيوزيلندا، والتوقعات تشير إلى 2.5%. أما بالنسبة للولايات المتحدة فسيصدر معطى مبيعات المنازل الجديدة. ما حصل للذهب بالأمس هو ما يسمى بالشورت سكويز، وقد نتج عن ذلك ارتفاع خيالي سريع وحاد في فترة زمنية وجيزة جدا. الشورت سكويز يحصل عند اضطرار المتداولين أصحاب صفقات البيع إضافة ضمانات لحسابات التداول نتيجة للخسارة الحاصلة في الصفقات، الأمر الذي يؤدي إلى العملية العكسية وهي شراء السند لتجنب المزيد من الخسارة، وكل هذا يزيد من الطلب على السند بشكل متسارع ويؤدي إلى تسجيله ارتفاع حاد جدا. عادة بعد أن يهدأ السوق يعود السند إلى الأسفل، وفي بعض الأحيان يستمر في الارتفاع. أما من الناحية التقنية فمستوى المقاومة الرئيسي الذي يقف أمام الذهب في ارتفاعه الحالي هو 17.26، الذي يشكل تصحيح تقني بنسبة 50% لمسيرة الانخفاض الرئيسية، ومن الممكن أن تتحدد قمة في المدى القريب بمقربته، إلا أن غياب الانحراف المعياري عن الارتفاع الحالي يدل على أن انخفاض سيشكل فرصة شراء. عنوان التحليل بالأمس هو بأن زوج USD AUD قريب من تحديد قمة، وقد رأينا كيف أنه نجح في تسجيل انخفاض حاد ليحدد قمة في المدى القريب، وقد كان سعر ونقطة دخول للتوصية هو 1.084، أي على بعد 20 درجة من أعلى سعر له منذ عدة أسابيع. الانحراف المعياري الذي أظهره الزوج من خلال العديد من الرسوم البيانية رفع احتمال تحديد الزوج قمة في المدى القريب، خاصة أن مبناه على المدى اليومي هو وتد تصاعدي، وهو مبنى يستبق تغيير اتجاه مركزي وعملية كسر للسقف السفلي ليتحدد قاع الوتد هدف رئيسي، وفي مثل هذه الحالة سيشكل 0.94. الهدف الرئيسي للزوج بعد أن يستوفي جميع الشروط لتحديده قمة نهائية وأخيرة في المدى القريب. انخفاض الزوج أسفل مستوى الدعم الأول يدل على ضعف معين، ويقف أمامه الآن مستوى دعم آخر تحدد بمقربة 1.0330. شكرا جزيلا لمتابعتكم. كان معكم محمد كندس مع أخبار الصباح من UFX ماركتس. للمزيد من المعلومات يمكنكم زيارة موقعنا الإلكتروني على www.ufxmarkets.com. نهاركم سعيد والسلام عليكم.